السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة للإخوان اللي عندهم انتفاخ في البطن تاعهم، عندهم غازات، عندهم مشاكل، غالبا المشكل كيكون في الأكل نتاعهم، في طبيعة الأكل نتاعهم، وكذلك كاين مشاكل مرتبطة بالصحة النفسية وبالعادات اليومية. غادي نقترح عليكم واحد الحلول اللي أكيد فعالة ومجربة. أولا بدل النظام الغذائي تاعك. أولا هذا النظام الغذائي المدة تاعو 21 يوم. أولا حيد نهائيا الزيوت المهدرجة. ثانيا حيد وجبة العشاء. ثالثا نام جيدا ونام بكري. ننصحك بمعلقة تاع خل التفاح في كوب تاع الماء كل صباح. نقص شوية من الخبز، وإن شاء الله لا تبعتي هذه الوصفة راه بعد 21 يوم تحسن الوضعية.